دابا غنبداو في البارتيه الثانيه اللي هي لي سوليوشن. اولا غير خصنا نعرفوا اشنا هو التعريف ديال اون سوليوشن. يعني اون سوليوشن ملي كنسمعوا اون سوليوشن يعني كيمشي الدين ديالنا سوليوشن اكوز. سوليوشن اكوز، اكوز اللي هو محلول مائي او لا مميع، ممكن نقولوا هذه العباره هذه. يعني كيكون فيه الماء اضافه الى يعني كيكونوا دي سوليتي. لي سوليتي كيكون لو سولفون اللي هو الماء في سوليوشن اكوز. سولفون يساوي لو كتكون عندنا سوليتي. سوليتي هي دوك يعني لي زيسبيس الاخرين اللي كندوبوا في هذا السولفون هذا اللي هو الماء اللي كاينين فيه ابار الموليكول دو. دوك الحوايج الاخرين كاملين اللي كاينين في داك الماء، يعني مثلا الا خدينا غير الماء المعدني مثلا سيدي علي ولا سيدي حراز، ما كنلقاو فيه راه هو فيه الماء، يعني كاين لو، كاين H2O، وكاين المغنيسيوم، كاين البوتاسيوم، يعني كاينين بزاف ديال لي زيسبيس الاخرين اللي هما دي سوليتي. وممكن السولفون انه يكون ان سولفون اورغانيك بحال الكول، بحال هنايا عندكم الكول، لاسيتون، ليسونس دو بترول. هاد لي سولفون اورغانيك حتى هما كندوبو فيهم. يعني كيكونوا بعض المرات كنلقاو بلي راه كاين دي زيسبيس كناخذوهم يعني من الطبيعه، ما يمكنش يدوب لك في الماء، ما كيدوبش هو في الماء، ولكن الا درتيه في الكول ولا درتيه في واحد سولفون اخر راه كيدوب. وهاد الخاصيه هادي ديال كاينين شي يعني كاينين دي زيليمون او بيان دي موليكول ديال دي زيسبيس كيدوبوا لينا في الماء، وكاينين اللي ما كيدوبوش في الماء كيدوبوا في ان سولفون اورغانيك. كنستغلوها في واحد التكنيك اللي سميتها ديكونطاسيون. في الديكونطاسيون باش نسيباريو واحد دو موليكول. وحده كدوب مثلا دو موليكول وحده هي اللي بغينا، وكاين دي زامبيورتي. لي زامبيورتي ما كيدوبوش لينا ما كيدوبوش لينا في لو سولفون اورغانيك. كنخويو عليه، يعني كناخدو هذيك لومبول ادي كونتي كتكون بحال هكا، عندها ان روبيني، كيكون عندنا السوليوشن ديالنا، كنخويو عليه ان سولفون اورغانيك. فهاد لا تكنيك هادي كنخويو على سولفون اورغانيك، يعني كنحركو لومبول، يعني كتكون بحال هكا مسدوده. كنحركو لومبول يعني كنحركوها مزيان، يعني ديك لا موليكول اللي بغينا نسيباريوها ناخدوها راه كتمشي لينا في السولفون اورغانيك، يعني كتذوب في السولفون اورغانيك. يعني كيكون داك الانتقال. مثلا هنايا كتكون اورغانيك، لا على حسب لا دونسيتي. الاورغانيك كيكون هكا هنايا، اورغانيك، لا اورغانيك كيكون الفوق، وهنا السوليسيون اكوز كيكون هنا لتحت، يعني ديال لو كيكون لتحت ديال السولفون اورغانيك. اورغانيك راه هو هذا كيكون عندنا الفوق. داك لي سبيس كيدوز لينا في السولفون اورغانيك، لي زامبيورتي كيدوزو لينا في لو، يعني كيدوزو لينا في السولفون اللي هو اكوز. كنحلو لومبول ا ديكونتي، كتكون عندنا واحد في لا سورتي. كنحلو لومبول ا ديكونتي كدوز يعني كنطلقوا الغوبيني حتى كيدوز لا سوليسيون كامله اكوز اللي كيمشيو فيها لي زامبيورتي كيمشيو لينا هنايا. وكيبقى لينا سوليوشن اورغانيك اللي فيه لو سولفون اورغانيك ولي سبيس اللي بغينا، سبيس مثلا اكس اللي بغينا. هنايا عزلنا لي سبيس اكس عزلنا لي سبيس اكس عزلناه على لي زامبورتي. وباش نعزلوه عاوتاني على السولفون اورغانيك كنمشيو كنديروه في واحد سميتو ديستيلاسيون، يعني واحد كولون دو ديستيلاسيون روتاتيف كتكون فيه. يعني كناخدو ديك لومبول، يعني ماشي لومبول، كناخدو واحد البالون كنخويو فيها السوليوشن ديالنا، كنديروه في هاد، يعني كنفيكسيوه مع هاد الكولون هذا. كتوقع علينا يعني كنزيدو الحراره، يعني كيكون الشوفاج
كيكون عندنا الشوفاج من هنايا، شكون الحراره يعني كيكون الشوفاج كيتيفابوري. كما كنعرفوا لي سوليسيون اورغانيك او بيان لي برودوي اورغانيك هما عندهم لا طومبيراتور دو فابوريزاسيون صغيره بزاف، ماشي بحال المينيرال. يعني الفابوريزاسيون كتروح ما بين 100 200 حتى 300 درجه. يعني توت لي سولفون اورغانيك راه كيمشيو، كيطلع لينا السولفون اورغانيك من هنايا، يعني كيمشي لنا من لومبول، كيبقى لينا داك السوليسيون اللي بغينا بوحدو، يعني كتسيبارا باغ ديستيلاسيون. نعطي النون دوبيراسيون ديال هنايا من الفاز ديال هنايا. هنايا ديكونطاسيون، هنايا كولون ديستيلاسيون كولون روتاتيف، ما عرفتش مزيان السميه ديالها. المهم هنايا كتكون ان ديستيلاسيون. من بعد ما هضرنا على لا ديفينيسيون ديال السوليسيون، يعني وذكرنا هنا واحد لا تكنيك اللي كنستعملوها باش نسيباريو دو سوليسيون، يعني لي سبيس كاينين في واحد لا سوليسيون. هنا يعني اون سانتيريس او سوليسيون ليكيد، يعني كاينين دي سوليسيون اللي هما ليكيد، كاين سوليسيون سوليد. سوليسيون سوليد راه يعني كاين بزاف في تو سكي كريستالوغرافي، يعني لا كريستالوغرافي لي سوليد، يعني لا شيمي دي سوليد. يعني تما فين كنهتمو بلي سوليسيون سوليد، وفي الكور ديالنا غنهضروا على لي سوليسيون ليكيد، وغنهضروا على دي نوسيون اللي هما يعني اساسيين مهمين اللي كاينين في لا بارتي ديال تيتر دون سوليسيون. تيتر دون سوليسيون يعني باش نعرفوا يعني لي غروندور اللي كيمكنونا باش نعرفوا يعني شحال عندنا من واحد لي سبيس في واحد لا سوليسيون. بروميير شوز غنبداو بلا كونسونطراسيون مولير. كونسونطراسيون مولير من السميه ديالو غنعرفوا بلي راه ايتون كونسونطراسيون يعني واحد التركيز المولي. التركيز المولي يعني شحال من مول، يعني كنهضروا على شحال من مول اللي هو سي كونسونطراسيون مولير. هنا كنهضروا على لي مول، يعني شحال من مول عندنا. وهاد الكونسونطراسيون مولير راه يل ديبون دو فوليوم، كيتغير على حساب الفوليوم. كونسونطراسيون مولير كيتغير على حساب الفوليوم، والوحده ديالو يعني لونيتي ديالو هي المول على الليتر. هنا فين كيبان عندنا الفوليوم. وعندنا العلاقه، يعني العلاقه الاساسيه الاولى اللي كنعرفوا اللي هي ان كيتيكال سي فوا في. هذه كنديروها في علاقه تخفيف، كنستعملوها بزاف في الحوايج، يعني النومبر دو مول كيساوي الكونسونطراسيون مولير في الفوليوم. وباش نخرجوا الكونسونطراسيون مولير كنديروا سي ايتيكال ا ان سور في، يعني المول على المول ثم على الليتر، باش تعطينا ديك الوحده اللي هي المول على الليتر. وهاد الكونسونطراسيون مولير علاش il dépend au volume. كيكون عندنا واحد لا سوليسيون مثلا فيها ليزيون سي ا دو بلس، سي ا دو بلس ou bien ان ا بلس. عندنا اون سوليسيون فيها ان ا بلس، يعني واحد لا كونتيتي ديال ان ا بلس. فهاد البيشير هادي باغ اكزومبل عندنا فيها 100 مليلتر. 100 مليلتر، فهاد 100 مليلتر باغ اكزومبل عندنا 1 مول باغ لتر. هذا هو التركيز ديالها، هي الكونسونطراسيون ديالها. شنو هي الكونسونطراسيون؟ هي التوزيعيه، لا ديستريبيسيون ديال ان ا دو بلس فواحد، ديال ان ا دو بلس، التوزيعيه ديال ان ا دو بلس في واحد الفوليوم ديال السوليسيون. شنو هي هاد 1 مول باغ لتر؟ يعني الا خدينا 1 لتر، 1 لتر باغ اكزومبل، الا خدينا 1 لتر،
ان لتر ديال هاد السوليسيون غنلقاو بلي في هاد اللتر كاين ان مول ديال ان ا بلس، نلقاو فيه ان مول ديال ان ا بلس، بمعنى عندنا ان مول يعني 6.023 10 أس 23 اتوم ديال ان ا بلس. هذا هو المعنى ديال لا ديستريبيسيون. الا خدينا لو ميم يعني ميم سوليسيون ديال 100 مليلتر وزدنا عليه 100 مليلتر ديال لو، يعني راه الكميه ديال الماده ديال ان ا بلس راه ما نقصاتش، زدنا غير الماء، يعني غتزاد الفوليوم يولي 200 مليلتر، تزاد الفوليوم تزاد الفوليوم ديال السوليسيون ديالنا، وغينقص يعني في غيتزاد وغتنقص اوتوماتيكمون سي غتنقص. علاش سي غتنقص؟ هذه نقدروا نلاحظوها من لا غولاسيون سي ايتيغال ان سور في. يعني هاد يعني انطلاقا من يعني ماتيماتيكمون الا تزادت في يعني هاد الكسر هذا غينقص، يعني السي غتنقص. الا تنقصات في هاد الكسر غيكبر، يعني السي غتكبر. وفي التفسير ديالها في لا ديستريبيسيون غيوليو عندنا يعني يعني ديك لا كونتيتي د ماتير اللي كانت كتوزع عندنا في واحد الفوليوم اللي هو صغير، غيولي الفوليوم اكبر، غتولي التوزيع هي يوليو موزعين بواحد الشكل اللي هو متفرق، بزاف. يعني ملي كناخذوا 1 لتر ديال هاد السوليسيون غنلقاو بلي لين ا بلس راه مفرقين فيه بزاف، يعني ديك لا كونتيتي دي ماتير ديال 1 مول باغ لتر ما تبقاش عندنا، غتنقص تولي باغ اكزومبل 0.005 مول باغ لتر. وكاين واحد الكروندور اخر اللي هو aussi en concentration mais concentration massique. ولا كيسميوه او titre pondéral. هو تاع كونسونطراسيون بحالو الاخر سميتو لا كونسونطراسيون مولير، هذا سميتو لا كونسونطراسيون ماسيك. يعني اشنو غيتغير عندنا في الاخر؟ عندنا سي تيغال ان سور في، يعني هنا نومبر دو مول تما من جات كونسونطراسيون مولير. وفي هذا تاع كونسونطراسيون اسميوه سي بريم تاع كونسونطراسيون ماسيك، يعني تكون عندنا لا ماس مقسوم على لو فوليوم، يعني كومبيان دو غرام ديال لي سبيس اللي بغينا نديرو ليه دوزاج ولا نعرفو كونسونطراسيون ديالو اللي كاينه في 1 لتر. هادي لا ماس ديال السوليتي ام ديال السوليتي مقسومه على لو فوليوم ديال السوليسيون كامل، يعني السولفون سوليتي بجوج. وكما كنشوفوا عندنا انطلاقا من العلاقات الاساسيه اللي هي ان تيغال سي فوا في، وعندنا اي ان تيغال لا ماس مولير، لا لا ماس sur la masse molaire، أنني نومبر مول كيساوي لا ماس sur la masse molaire. انطلاقا من هاد العلاقة هادي كنخرجو بلي أن هنا لا ماس كتساوي ان فوا لا ماس مولير، وعندنا ان فوا لا ماس مولير. يعني انطلاقا من هادي هاد ام هادي غنعوضوها في العلاقة ديال سي بريم. سي بريم كتساوي ام اللي هي ان فوا ام على في، و ان سور في هي سي، يعني تولي عندنا سي بريم إيتيغال à C fois la masse molaire.